وخير الله، وخير الله، وهاك تشوفوا في خير الله. سبالبا فكيت لك الكلمة هذه، خير الله، أنا نقول فيها خير منه سبالبا. وعليكم السلام ورحمة الله. اليوم ما شاء الله الحمد لله ساعة، مرحبا بك خويا الباهي. هاك تشوف، هاك دخلت على غراز، هاك تشوف الشياب على عينك. اليوم فما أكثر من 3000 فهمتني طرف ربع دجاج نتاع صدورات وفخذ. عندنا تقريبا أكثر من 300 كيلو شربة مفورة اليوم، باش نعملوا لهم شربة مفورة. وكالعادة سلطة مشوية هذيك ما تتوفاش، سلطة لازم منها، والدقلة والياغورت، وفما البن وفما بركدان، وخير ربي اليوم موجود. وعندنا دجاج ماك تعرف ما نجموش نطيبوها في المرامط الكل، لازمنا دجاج نعدوه على ال four. عندنا دجاج مشوي هاكا سيد فهمتني الجزيري، مرحبا يرحم والديك ووالديه، فهمتني شاد لنا فهمتني هاكا الدجاجة المشوي غادي. هاتوا نوروكم بعد فهمتني السلعة اللي حضرناها فهمتني ليلة 27، وان شاء الله زاد يظهر لي يلزمك تحضر معانا في الذبيحة من بعد. عندنا عجل كبير فهمتني الله أحد عليه، الله أحد عليه، يعمل هكاك أقل حاجة يعمل 1000 كيلو، وحي طرناته هو بيدو. الله يرحم والدين اللي يجيبه، الله يرحم والدين اللي يجيبه. هاك تشوف السخانة déjà، سخانة سخانة قوية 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 على الآخر، شيء قوي وكهو، والحمد لله ربي معانا وكهو، ربي قاعد يعاون فينا على السخانة هذه الحمد لله. تفضل سي فريد تفضل. خويا ربي يعينكم، ربي يعينكم، ربي يعينكم، نعرف السخانة مسير، اتعبوا شوية برك معانا، اتعبوا شوية برك، اش مازال 4 أيام، اش مازال. الحمد لله. هاي صحيت. هاي هذوما 4 مرامط شربة عاملينهم الشرب، هاي كلام مية لا حد شيء. ها هاك عاقده شربة في حق، لا حمص فيها الدنيا كل. لا باش نعطيها فكرة صغيرة برك باش نوريك، باش العباد كي تقول لهم راهو 15 علوش وتقول لهم راهو عجل كبير رانا فهمتي ذبحنا وباش نفرقوهم ما يصدقوش. هاك جيت انت على نيتك، لا لحظة برك باش تمشي معايا باش نوريك فهمتني على هاك على نيتك جيت باش نوريك الخير ربي كل، وما تقطعش فهمتني الكاميرا، خليها تمشي هكاك، خليها تمشي الكاميرا هكاك باش العباد يعرفوا بالحق شنو فما بالحق. كي نقولوا لهم على خاطر راهو 15 علوش وعجل كبير، فريد نحي لي هذيك مغادي، خلي يشوفوا على عينهم، يشوفوا قداش من علوش على عينهم. هذوما عندنا جمعه كاملة ونحن نحضروا فيهم بالعلوش بالعلوش، هذوما بالعلوش بالعلوش، الله واحد، ومش هاك العلوش صغير ولا علوش هكاك وبر، هاك تشوفوا فيها خير والبركة، ومازال الخير ومازال الخير. اجا بحذاه شد عليه الباب من غادي خليه يشوف. هاي راحت. عندنا 15 علوش وعندنا عجل كبير ما شاء الله، ما شاء الله العجل اليوم قدرة الله يتيح لنا فهمتي الخير والبركة فيه. لا يجي عمل طلع على العجل هذاك اللي جابوه، خلي يشوفوا العباد الخير اش قاعدة تعمل. اجي خلي تشوف العباد الخير اش قاعدة تعمل. هذا معمل الجازوز، جاب لنا الجازوز. ها والخير، ها والخير والبركة. اش قولك اخوي؟ الله وحد ولا لا؟ اترنا هذايا، مش عجل هذايا، مش عجل هذايا، ومش بقرة زاد. اقبح ذيها. مش يبان طوله، مش شوف طولي انا وشوف طوله هو. ها شوفوا. هاك عجل الله واحد وعجل صغير زاد. هذا تسمى حكاية فارغة. هذايا هاك شفتوا هذايا ومعاه 15 علوش اخرين. وقدرة الله هاك جاي في الليل بسحذر على الذبيحة، تو تشوف العلوشه معاه، تو تشوف 15 علوش كيفاش يتكسر بحذاهم. اشرب يا غالي، انت فاتر يا غالي، اشرب. صلي على النبي. الله واحد الله واحد. جوكم باهي، احلى جو، هذاك شنو نحب، نحب احلى جو. باهي الشرب هذايا c'est bon. نتفقوا على الشرب، هاي خلينا نقصوا شوية على الغاز باش تبرد شوية. قصونا على هاي، قصونا على الواحد. هاي يعطيكم الصحة. هاي البركاتير تاع emporter قداش عندكم؟ قال لي عندكم كردونه لهنا. هاي اعطينا تفويره ثانية، هذيك التفويره الثانية. هاي هات لي. هذا يا اخ حسام مثل انسان مثل متطوع زاده وفهمتني والله وحد عليه، كل يوم يهز يجي يهز من هنا ويعاون فينا زاده فهمتني، قاعد يساهم مساهمة كبيرة ياسر. خويا مرحبا بك يا غالي، شبي خويا؟ جيت على بكري ولا على عندك حاجة؟ هاك تشوف ها سي حسام الله وحد عليه جاب لنا طرف زيت زيتونه، خلينا نحب غدوه فهمتني سلاطه مشوية كل، ونحن بطبيعتنا نحطوا في سلاطه مشوية، mais هذايا سي زيت جديد خير غدوه طيبوا به اعملوا به اللي تحبوا عليه انتم. والله واحد يرحم والديه بارك الله فيه. هاك تشوف ها زيت زيتونه جايبه هذا بالنسبة لل 27 يرحم والديه. باش نمدهم. هاي يا عمدي، هاي يا عمدي، راك مازلت صغير شنو؟ هاي مازلت صغير تبارك الله عليك، اش عمرك؟ شنو 58 59 سنة شنو؟ اي شنو شوية هاو مازالوا يكوروا توا في عمرك انت مازال يكور. انت الله واحد عليك، هاك طيف العروسات وتعملهم الكل. هذا يا سي عماد يطيب لنا في العروسات من احلى فمتني عروسات يعمل فيهم. عسيلو كل يوم يروح مدموغ، كل ما يجي من العرس يروح مدموغ. خير الله وبعضكم، خير الله وخير الله وخير الله. يس ديما تفويره ثانية ما تعبيش الصوص مش ما تعجنلكش. هاك جوك باهي، هاك ها ريتا محلاها سي فارسه، هاك جوك باهي فارس، ها صحيت فارس صحيت. لا واحد هذا يا اخ الجزيري هذا هارب فهمتني 30 سنة هارب على الجزائر، ما فهمتش علاش عنده في الجزائر سيد بوتفليقه ولا طابون. هو خويا اخ جزيري كانوا تلوجوا عليه هو هنا في الكباريه. سايس روحك خويا سايس روحك، نجي معاك ولا لا؟ ريتك وحدث قلت خليني وحدي خليني وحدي، انا خليتك وحدك تراه. الله واحد الله واحد الله واحد الله واحد الله واحد. ايه في بالكم تشيش ولا تريف؟ اه ايه هكاك يا اخي اخ. هذا من العاصمة من الجي من الطابون. عندي 30 سنة هنا في تونس. عندك 30 سنة في بالي 30 سنة فهمتني هارب من الجزائر. علاش هارب؟ وين يدري عليك علاش هارب؟ وعلاه ما روحتش مان؟ وعلاه ما روحتش؟ عجبتك تونس؟ هذه نحن نحموك هنا. احنا انت في داركم الثانية لهنا، انت في داركم الثانية لهنا، ما عندك حتى شيء، نحموك. نحن انا اعطيناك فهمتني خويا مراة وراك متزوج بدويرتك لهنا، وراك تجي تعاون فينا وفي الافطار تخدم على روحك يا خويا، الله وحد عليك. عندك خونا اخ جزيري هذا يقول لك خويا الهضرة بزاف تدير الزعاف، ما يحبش يهدر بزاف، يحب الفعل. يا خويا يقول لك لا ما تهدرش معايا بزاف، الهضرة بزاف تدير الزعاف. عندك حاجة هضره فهمتني هدرها وكملنا يا خو. صح عليك، صح عليك يا اخي جزيري. احلى كمال هذاك واحلى ارجي. يا عين عليك، الله يخليك. نحكي لك على الارجي وفهمتني وش اسمهم تزي وزو. ايه وهران. سوق هران. عنابه، هذوما خواتنا صحاح، وهذوما رجال، وهذوما رجال، وسكيك ديه. شاويه. والشاويه هذوكم رجال، هذوكم الشاويه هذوك رجال، رجال الجزائر هذوكم الشاويه هذوك، وهران زاده. هاتي يعطي العباد، زيد زيد ديما هاتي، صحيح، يعطي العباد، يعطي العباد تبتاك. يمشي لحمه باهيه يا عماد، الله يرحم بوك. بس كالعادة ال 45 نتاع الراجل باش يجيب الكهرباء تو، هذوكم نحيهم ديما انت، نحيهم هذوك، جيب تو نشوف الكردونه فهمتي نعطيهم، والاخرين نعطيهم العباد لهنا. هاي صحيح فريد، يرحم بيك فريد. هاي عايش بخي، هاي الكردونه هكا عندك كردونه فارغة تحتك بس. صحيح صحيح، عبي عبي واعطي العباد، عندنا خير موجود، الخير موجود. ناقص نعاودوا نطيبوا، ناقص نعاودوا نطيبوا. ديما عندنا فهمتني l'emporter، فهمتني نحن كل يوم ما بين ال 1000 1200 نوصلوا حتى ل 1400. نحن تو هانا ماشيين تو في ال 1000، تو حطينا تو ما بين ال 1000 و 1200. وما تدريش عليها 300 وال 200 الزايدين هذوكم ديما ما نحسبوهمش. لا حسبنا هذوكم ما نحسبوهمش، هذوك ال 200 ديما ما نحسبوهمش. mais نحن ديما عندنا فهمتني حذر لي يعطيني 1200، نعطيه هنا ال 1200 نتاعو، ومن بعد هذاك هو جاب شقاله، هذاك هو جاب صحن، هذاك هو جاب منا، هذاك هو جاب منا، معناها فما 200 يخرجوا هذوك افراد، هذوك ما نحسبوهمش، هذوك 200 افراد. و à part زاد مع شقه مفتح، العباد تاكل هنا والماكله اللي تبقى الكل يلزمهم معاهم، كل اللي يحبوا الزيادة، اللي يحب الزيادة كلها يلزم. نحن هنا موفرين اكثر من 300 كيلو، اكثر من 300 كيلو فهمتني روز. ها هاي عجيله صغيرة، ها هاي عجيله صغيرة. ها ايش قلت لك انا؟ عندنا العجل هذاك في ال train مش تاع عجل، وهو ذا ولينا نشوفوا فيه كانه معزة ذي، ولينا نشوفوا فيها وعجل الله وحد ونشوفوا فيه صغير. عندنا هذيه وعندنا هذيك وعندنا 15 علوش، قدرة الله ماشيين ارواح. اقل حاجة باش نلعبوا على 4000 portions. راك شفت محمد بوزيدي المرة اللي فاتت خلك ليه شوية 3000 زيد. ها والخير كي مشات الكلام نتاع محمد بوزيدي، ها والعباد ما شاء الله قاعدة تجيب. انا باش نوصلوا بالحق اليوم، باش نوصلوا اكثر من 4000 على العجل اللي عندنا غادي مع العجل هذايا ومع 15 علوش، قدرة ليه نوصلوا فهمتي ل 4000 فهمتي portions.